heart. I'm from outer space. I got Milky Way for blood. Evolution in my veins. ورجعت النهاردة شكوتها الهبوط اللي حاصل في جزءها الوسطي بسبب الوزن اللي فقدته اللي عمل لها هبوط تحت العين أدى لسواد وهالات سودة، خط الابتسامة بقى سيء جدا، وكمان في هبوط في منطقة تحديد الفك. اللي هنعمله النهاردة بكل بساطة ان احنا هنحسن الجزء الوسطي عن طريق الميك اوفر. فمجرد ما هنرفع الخد بالشكل ده هنحسن النيزو ليبيال من غير ما نحط فيه فيلر، هنحسن العين من غير ما نحط فيها فيلر، وكمان الجولاين هيتحدد بكل بساطة من غير ما نحط فيلر. عندها تجاعيد في الجزء العلوي، تجاعيد حركية، دي طبعا هنعمل لها بالبوتوكس، وهنخلي البوتوكس مع الفيلر ان احنا نسحب وندي اتساع للعين. مش كده وبس، حاجات بسيطة للشفايف هتدي تغيير كامل للوجه بحيث نحترم النسبية بين التفاصيل والشيء هيبقى جميل بشكل طبيعي جدا. Stumble.